فاكونس ملاح مع البحر ريتو. الوغ اليوم جيتكم فيديو جديده كما قلت لكم اللي حتكون مي برودوي فافوري في هذا الشهر تاع ابوبخي في جوان جويي هكا. الوغ درتهم هنايا في سليله كيما هذه. الوغ حنبداو بلو برومي برودوي اللي عجبني. بسم الله. الوغ نبدا لكم بهاد كما راكم تشوفوا بهاد لو بارفان لو ديودورون تاع لا غام ديامس. اي جوست مانيفيك. ريحتو تحب ريحه النقاء، ريحه الصيف، فريمون هايله. وخلصت لي كملتها فريمون بالك واحد سمانتين وكانت خلصت لي. الوغ كما قلت لكم هذه تكونوا عرفتوها، هذه لا غام سيتي لو نيميرو 109 كما راكم تشوفوا. شابه مليحه هايله، عجبتني. بون انا شميتهم كامل، من هذه هي اللي عجبتني فريمون. بور لو بري ولا ما نكذب عليكم واقيلا اونتر 25000 حتى ل 30000، نسيت باسكو عندي بزاف ملي شريتها. الوغ هذا هو لو بروميي برودوي. بور لو دوزيام برودوي سيتي هاد شكون اللي ما يعرفهاش، هاد لا كريم ديكسيريل. سيتي فريمون ترو بيان بور لا بو. هي مكتوبه هنايا مرهم الجفاف الجلدي والحروق السطحيه. انا نستعملها في الليل قبل ما نرقد، نديرها في وجهي ولا في يديا. جو هي كيما فازلين، تنحيلك ديك القشره وترطب لك وجهك فريمون. انا تعجبني، وهذا واقيلا لو تروازيام تيوب اللي كان عندي، ما تخطينيش كامل، ديما نديرها. هذا بور لو دوزيام. بور لو بري ولا يا البنات ما على بالي باسكو شريتها من لا فارماسي، جو بونس كو تكون 45000 42000 هكاك. troisième produit c'était هاد لا باودر، لا باودر تاع ايفر بيوتي. هنا مكتوبه بودره طبيه لعلاج تجاعيد الوجه. هذا جوغ كيما نقولوا البيكينغ، كيما يديروا البيكينغ تحت كي يديروا لونتيسان باش يحكم لكم، ولا باش تخبوا الحبه هذيك ديروا لها لونتيسان وتزيدوا لها هاد لاكوط. سيتي فريمون انا عجبتني. سيتي فوالا شوفوا ديجا خلصت لي، كملتها، طاحت لي وزدت كملتها، هرستها كامل. هذه لاكودر فريمون عجبتني. بور لو بري ولا ما نكذب عليكم نسيت لو بري تاعها، ودا تفكرتوني نحطها لكم في لا بار دانفو. فريمون هايله وعجبتني، خير لو بري تاعها على بالي بلي ما تكونش غاليه بزاف، باسكو اون جينيرال لا هذه اسمو لا مارك ايفر بيوتي ماشي غاليه بزاف. هذه بور لو تروازيام برودوي. و عندنا ثاني عندي هاد، على بالي حتقولوا لي صابون كاع كيف هذا الصابون هذا. سيتي شوفوا لو باكاجينغ تاعو برك ترو مينيون، جو فراشه. هذا يسموه لو ليدو باري. ريحتو فريمون ريحه الورد. هذا جابوهم لي ماشي انا شريتهم. هذه لا دوزيام بواط اللي فتحتها فريمون والله يا البنات خير من الجلديش. انا نستعمل هذه ندوش بها لو كور ديالي. سيتي فريمون هايله، ريحتها تقعد. وشوفوا برك لو باكاجين تاعها اللي ما تستعمليش تخليها هكذا. وشنو ثاني؟ بون في لا غام تاع فينوس، شكون اللي ما عندوش فينوس في الدار؟ ديزولي نيفيا في الدار. ديما نيفيا لازم تكون عندنا في الدار، سواء في الصيف سواء في الشتاء سواء في تو لي مومون. بون هذه راهي خلاص لي كملتها، تشوفوا خليتها كامل. نحبها بزاف نيفيا، كان عرفوها ومن البكري كاينه نيفيا. دوكا شغل زادوا فيها برك، زادوا بدلوا الباكاجينغ وريحتها شويه صافا. هذه كملتها قعدت لي، هذه شوفوا بورطون كبيره ما قعدت لي فيها والو.
هذه نديرها في يدي، في الكور ديالي، في وجهي في الليل، بيان سور في الليل. في النهار ننصحكم ما ديروهاش باسكو تكحل باينه هذه. بون هذا بور لو. الوغ ثاني واش عندي هاد لي ستيك تاع فينوس. كانت عندي نوت قاسوها لي، هذيك ثاني فريمون ريحتها تهبل، ريحتهم ريحه النقاء فريمون. انا يعجبوني هادو لي 2 دورو و لي ستيك تاع فينوس. انا بون ما استعملتهمش، كنت نستعمل ريكسونا. بون ريكسونا باينه بلي مليحه، مي قلت نسي منتوج بلادي كما يقولوا. سيت هذا تاع فينوس. كانت عندي لو كو تاع لا فريز، وهذا جو تشينا هكا سيبا ما على باليش لا فريشير والله، ريحه البحر ريحه النقايتو وتشد ريحتها فريمون تشد بزاف. هاي لك لا بواط ديالها. بون بوغ لو بري نورمالمون يديرو 2000 هادو. الوغ كي نقولوا الصيف واش نقولوا لي فيرني. الوغ مي دو فيرني فافوري انا بون لي زونغل تاع يديا ماشي طوال نحب في مي بيي ندير افيك لي صوندال هكذا ولا البليغه ولا. الوغ عندي هذا الاول تاع بادي بيوتي، سي ان غرونا نيميرو 73 كنتو 73 بوردو، جاي بوردو. عندي تانيك هاد زعما كايلي هذا سيتي لو نيميرو 01. هذا لا كولور تاعو بزاف طاب تعجبني، جون موف كلير ولا روز كلير هكذا، بصح بزاف هاي سورتو للصيف. نيميرو قلت لكم 01. هادو بوغ لي فيرني لي نديرهم بزاف هاد الصيف. نروحو للبارفان. لي بارفان الوغ قلت ما نوريلكمش كامل لي بارفان باسكو عندي بزاف، قلت نوريلكم برك لي جو درتها بزاف وحبيتها باسكو حندير اون اوتر فيديو على مي بارفان بريفيري. الوغ عندي هذه تاع شي شاو، هذه شي شاو ولا شي شنو هذه ريحتها ما نحكي لكمش، تاكلوها نورمال، هذه تاكلوها نورمال ريحتها هبال. ما كنتش على بالي بلي شي عندهم لي بارفان تو باسكو كنت سامعه غير بلي 2 دورو وكي شفتها قلت نسيها. ريحتها فريمون هايله واذا لقيتها نعاود نشريها هذه. الوغ تاني وين نروحو دوكا بقالناش بزاف. عندنا تاني هاد ديماكيون تاع اولاي، لي دو ماكيون. هذا شوفوا تنحات لي الكتيبه، هذا كاع يعرفوه نورمالمون سامعين به. بون ريحتو هايله فريمون ينحي الماكياج، بصح ننصحكم يا البنات انا ما نديرش في عينيا باسكو عينيا سونسيبل، وجو نحس شغل يدخل داك البرودوي ونحس عينيا يحرقوا. الوغ نديماكيي به غير وجهي ولا مي لافغ. هذا شي ساتيسفات منه نورمال سافا. الوغ بوغ لو كوتي ميك اب عندي دو شوز في هاد لا باليت. بون انا ما عنديش بزاف ماشي ترو ما نحبش ماكياج، ماشي ترو ميك اب. تري دايلاينر ريسيل وسي بون وفرات. انا قلت معلاش نبدا ندير نسيي شويه هكذا لي باليت تو. الوغ شريت هذه لا باليت، سيتي ما بروميير باليت، ما تضحكوش عليا البنات. الوغ سيتي ما باليت هذه تاع مورفي. شوفوا لي كولور ديالها، le rose, le mauve, le orange, le noir, le mauve, le marron. déjà حفرته، شوفوا مارون نستعملو بزاف، حفرته نضل هكذا نسيو كما يقولوا. الوغ هذه هي جايه هكا مورفي نيميرو 01 جايه هكذا. الوغ هذه لو بري ديالها يا البنات ما نكذبش عليكم نورمالمون شي تاع واقيلا 85 هكذا بهاد لي زومبيرو، مي مليحه. لا بيغمونطاسيون تاعها نورمالكم باش ما تقولوش خلعتيني.
البيغمونطاسيون تاعها يعني ماشي واو، ماشي واو مي سافا يعني سافا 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 moyenne. Pour le dernier c'était هاد الماسكارا. بون انا نحب بزاف لي ماسكارا، كنلقى ندير ماسكارا برك ونخرج نورمال. الوغ هاد لي مومون ديرني سييت بزاف لي ماسكارا. الوغ سييت هذا التالي تاع كيس بيوتي، كيما نحب نستعمل حاجه رخيصه نورمال. هذا تاع كيس بيوتي منكذبش عليكم الي فريمون مليحه بزاف هاد الماسكارا. طلع شوفوا ديجا لا بروس ديالها خلاص ليا، لا بروس ديالها كيفاش دايره خشينه. طلع فريمون لي ستيل فريمون شابه مليحه. بو لو بري نورمالمون شريتو 35. هذا ما كان، هادو هما مي برودوي فافوري. الوغ البنات يعطيكم الصحه. كي شفتوا هاد لا فيديو على بالي مازال ما تشوفوها، بصح ان شاء الله حتشوفوها. ما تنساوش تشتركوا في القناه تاعي وتبارطاجيو لا فيديو باش يشوفوها معاكم فوتر زامي. ونتمنى لكم بون فاكونس وبون بحر وباي باي وتهلا في راحتكم.